لو عندنا بلاطة مكونة من 6 باكيات بالمنظر ده، 3 في اتجاه محور اكس و2 في اتجاه محور واي زي ما واضح قدامنا بالابعاد. البلاطة المتهشرة دي عبارة عن بلاطة حمام ومنسوبها اقل من باقي البلاطات. تسليح البلاطات كلها 5 في 10 في المتر. بالنسبة لبلاطة الحمام ليها حالتين، اما انها تكون سيمبل او تكون كونتينوس. احنا هنتعامل معاها على انها سيمبل، وفي الاخر هنشرح ازاي نتعامل معاها لو هي كونتينوس. طبعا المهندس المصمم هو اللي بيختار يخليها سيمبل ولا كونتينوس، وفي الغالب بتبقى سيمبل لسهولة التنفيذ. ممتاز. قبل ما نبدأ في التسليح تعال نشوف فين الباكيات اللي هي 1 واي والباكيات اللي هي 2 واي. وطبعا احنا عارفين ان البلاطة عشان تبقى 1 واي لازم يكون الطول اكبر من ضعف العرض، غير كده تبقى 2 واي. هنبدأ بأول بلاطة وهي بلاطة الحمام. لو قسمنا 4500 على 4000 بالتأكيد هتدينا رقم أقل من 2، وبالتالي البلاطة 2 واي. البلاطة اللي تحتها على طول لو قسمنا 4000 على 2500 هتدينا 1.6 أقل من 2، وبالتالي برضو 2 واي. بعد كده البلاطتين اللي جنبها زي بعض بالظبط، هنقسم 6000 على 2500 هيدينا 2.4 يعني أكبر من 2، وبالتالي البلاطتين دول هيبقوا 1 واي في اتجاه محور واي. بالنسبة للبلاطتين الكبار دول لو قسمنا 6000 على 4.5 هتدينا برضو رقم أقل من 2، وبالتالي هتبقى 2 واي. يبقى إذا كل البلاطات اللي عندنا 2 واي ما عدا البلاطتين دول بس هما اللي 1 واي في اتجاه محور واي. جميل جدا. تعالى دلوقتي نبدأ في رسم التسليح، وخلينا نبدأ بالتسليح الأسهل وهو التسليح السفلي البوتوم بارز. هنرسم كل التسليح السفلي بالطريقة العادية والموفرة زي ما اتعلمنا الدرس اللي فات. هنبدأ بتسليح الفرش اللي هو في اتجاه القصير. هنرسم السيخ من وش الكاميرا لوش الكاميرا لكل الباكيات بالمنظر ده، وطبعا كل التسليح ده 5 في 10 في المتر. كده رسمنا الفرش بالطريقة العادية. تعالى دلوقتي نرسمه بالطريقة الموفرة. هناخد نفس التسليح اللي احنا رسمناه ولكن هيبقى 2.5 في 10 في المتر، وبعدين نرسم لكل باكية سيخ أقصر بمقدار LN على 10 من الناحية المنتهية و LN على 5 من الناحية المستمرة. لو قسمنا 4 250 على 10 هتدينا 425، ولو قسمناها على 5 هتدينا 850. يبقى إذن المسافة دي 425 ودي 850. تعال نقسم 2250 على 10 تدينا 225، ولو قسمناها على 5 هتدينا 450. يبقى إذن المسافة دي 225 والمسافة دي 450. وبالنسبة لبلاطة الحمام لو قسمنا 3750 على 10 هتدينا 375. كده رسمنا كل تسليح الفرش بالطريقتين العادية والموفرة. ندخل بعد كده على التسليح الغطاء اللي هو في الاتجاه الطويل. هنرسم تسليح 5 في 10 في المتر من وش الكاميرا لوش الكاميرا لكل الباكيات، ودي الطريقة العادية. الطريقة الموفرة هناخد نفس التسليح اللي رسمناه ونخليه 2.5 في 10 في المتر، ونرسم تسليح تاني أقصر منه بمقدار LN على 10 من الناحية المنتهية و LN على 5 من الناحية المستمرة زي ما اتعلمنا. نقسم 5750 على 10 تدينا 575، نقسمها على 5 تدينا 1150. يبقى إذن المسافات الخارجية دي كلها 575 والداخلية 1150. آخر بلاطة هي بلاطة الحمام. لو قسمنا 4250 على 10 هتدينا 425. جميل جدا. كده خلصنا كل التسليح السفلي بالطريقتين، الطريقة العادية والطريقة الموفرة. ودلوقتي هندخل على التسليح العلوي التوب بارز. هنبدأ بتسليح على شكل حرف L على محيط البلاطة بالكامل، وطبعا بما ان بلاطة الحمام سيمبل زي ما اتفقنا يبقى هنرسم تسليح هنا وهنا على شكل حرف L كمان. وطبعا احنا عارفين ان المسافة من اول السيخ لحد محور الكاميرا هتساوي L على 10 او 45 فاي ايهما اكبر. لو جينا قسمنا 4500 على 10 هتدينا 450، و45 فاي يعني 45 في 10 تدينا برضو 450. يبقى إذا المسافة دي هتبقى 450.
وبما ان البحر ده 4 متر وده 2.5 متر، وبالتالي لو قسمناهم على 10 هيبقى اقل من 450، يبقى اذا كل المسافات دي هتبقى 450 مللي. تعال نحسب المسافة دي كمان. هنقسم 6000 على 10 تدينا 600، وده طبعا اكبر من 450 اللي هي 45 فاي، وبالتالي باقي المسافات دي هتساوي 600 مللي. كده رسمنا كل التسليح العلوي اللي على شكل حرف L. تعالى دلوقتي نرسم التسليح العدل. الكاميرتين دول هيبقى عليهم تسليح عدل 5 في 10 في المتر، والمسافة هنا من وش الكاميرا لحد بداية السيخ هتساوي LN على 3، لأن دول باكيتين فقط. وLN طبعا هي قيمة البحر الخالص الأكبر من البحرين، يعني هناخد القيمة الأكبر اللي هي 4250 نقسمها على 3 تدينا 1417، نقربها ل 1425. لو جينا نشوف بعد كده الكاميرا الرئيسية دي هنلاقي دول برضو عبارة عن باكيتين فقط، لأن بلاطة الحمام مش مستمرة معاهم، وبالتالي المسافة دي هتبقى LN على 3، يعني 5750 على 3 تديلك 1917، نقربها برضو ل 1925. آخر كاميرا عندنا هي الكاميرا الصغيرة دي. المفترض ان دول 3 باكيات، اول باكية دي 2 واي والباكيتين التانيين 1 واي في اتجاه محور واي، وبالتالي الاستمرارية هتكون بين الباكية دي والباكية دي فقط، وبالتالي المسافة دي هتبقى LN على 3 وليس LN على 4. هناخد القيمة الأكبر وهي 5750، يبقى إذن المسافة دي هتبقى 1925 زي اللي قبلها بالظبط. كده رسمنا كل التسليح العلوي للبلاطة بالكامل، سواء كان تسليح عدل أو على شكل حرف L. ودلوقتي هنقول بعض الملاحظات. الملحوظة الأولى، احنا شرحنا ازاي نرسم تسليح بلاطة الحمام في الحالة السيمبل، وكانت النتيجة ان كل التسليح العلوي في المنطقة دي كان على شكل حرف L بالمنظر ده. لو جينا نخلي بلاطة الحمام كونتينوس، شكل التسليح هيبقى عامل ازاي؟ هيبقى عندي هنا وهنا سيخ حرف L عادي خالص، وهنا المفترض يبقى فيه سيخ عدل ممتد هنا وهنا مسافة LN على 4 أو LN على 3، ولكن لأن البلاطة دي منسوبها أقل من البلاطة دي، فبالتالي ما ينفعش نعمل السيخ عدل، لازم يبقى فيونكة بالشكل ده. جميل جدا. تعال نشوف المسافة دي هتساوي كام دلوقتي. أنا عندي دول دلوقتي أصبحوا باكيتين مستمرين مع بعض، يبقى إذا المسافة دي هتساوي LN على 3. ناخد القيمة الأكبر وهي 4250 نقسمها على 3 تدينا 1417، نقربها ل 1425. إذا المسافة دي هتساوي 1425. بالنسبة للمسافة دي هتساوي LN على 4، لأن دول أصبحوا 3 باكيات مستمرين مع بعض. هناخد القيمة الأكبر وهي 5750 نقسمها على 4 تدينا 1438، نقربها ل 1450. إذا المسافة دي هتساوي 1450. لو حبينا ناخد سيكشن هنا عشان نشوف التسليح، هنلاقي في الحالة الأولى لو البلاطة سيمبل في سيخين حرف L في منسوبين مختلفين، والمسافة دي L على 10 أو 45 فاي. وفي الحالة التانية لو البلاطة كونتينوس هنشوف الفيونكة ماسكة المنسوبين المختلفين بالمنظر ده، والمسافة دي هتساوي LN على 4. الملحوظة التانية، الكوابيل الركنية. لو أنا عندي بلاطة بالشكل ده وعندي هنا كابولي وهنا كابولي وداخلين في بعض في المنطقة دي، شكل التسليح هنا هيبقى عامل إزاي؟ هنرسم الشوكة للجزء ده عادي خالص، والتسليح السفلي للكابولي هيوصل لحد نهاية البلاطة بالشكل ده، مفيش مشكلة. والجزء ده هنرسم فيه سيخ حرف L ممتد حتى نهاية الشوكة، وبعدين هنرسم الحديد العلوي الثانوي للكابولي ويعمل وصلة 250 مللي مع السيخ اللي على شكل حرف L، ونفس الكلام في الاتجاه التاني بالظبط. ودي أسهل طريقة لتسليح الكوابيل الركنية. الملحوظة الثالثة، في حالة زيادة بحر البلاطة المصمطة ذات الاتجاهين عن 5 متر يتم إضافة تسليح لأركان الباكيات الخارجية بالمنظر ده. ونظرا لأن هناك تباين في قيم التسليح ومسافة توزيع الأسياخ دي بين الكود وبين كتاب الدكتور مشهور زي ما واضح بين الصورتين، احنا هناخد القيم من كتاب الدكتور مشهور، يعني قيمة التسليح الإضافي هتساوي قيمة التسليح السفلي الرئيسي للبلاطة. في عندي طريقتين لعمل التسليح ده، إما إننا نعمل شبكة علوية وسفلية في اتجاه X و Y
بحيث المسافة دي ودي تساوي خمس البحر الخالص، او اننا نحط اسياخ سفلية بشكل مايل من الكاميرا للكاميرا بالشكل ده، والمسافة دي تساوي خمس البحر الخالص. وكمان اسياخ علوية عمودية تمتد داخل البلاطة ربع او تلت البحر الخالص. وده الحل الافضل والاوفر.